متهيألي ان اكبر مشكلتين في البفتيك هي ان القشره اللي من بره دي ما تمسكش عليه او انه يبقى بيشد ومش طري في الاكل. عشان كده في الفيديو ده حاولت اني الاقي حلول لكل الحاجات اللي بتسبب المشكلتين دول، وفي نفس الوقت اخلي الطريقه سهله جدا على قد ما اقدر. الاول هتكلم عن اللحمه نفسها عشان دي تقريبا اهم حاجه. احسن حته لحمه للبفتيك هي وش الفخده او الفيليه، ومهم برضو ان اللحمه تبقى حمرا خالص كده عشان الدهون مش بتبقى حلوه فيه. السوائل اللي في اللحمه دي على فكره بتبقى مايوجلوبين، مش حاجه مضره. لو كتير زياده عن اللزوم بغسل اللحمه في بوله مليانه ميه بالراحه بس كده، وقبل ما استخدمها بنشفها كويس من المية دي. الجزار عادة بيبقى شاطر في تقطيع اللحمة ودقها، فالخطوة بتاعت الدق دي مش مهم تعملوها غير لو لقيتوا قطع تخنها مش متساوي. ساعتها دقوا الأجزاء التخينة اللي فيها عشان القطعة الواحدة تبقى نفس السمك وتاخد نفس السوا من كل حتة. كمية اللحمة دي كانت نص كيلو، تبلتها تتبيلة بسيطة جدا. بصلة مبشورة عصرتها واستخدمت ميتها بس. البصل نفسه ده ممكن تعملوا بيه كفتة، مش هنحتاجه هنا. وكمان عصرت طماطماية وصفتها عليها. مش محتاج احط ليمون لان الطماطم فيها اسيد يطري اللحمة زيها زي الليمون، وبتدي البفتيك طعم احلى كمان. حطيت على كل ده نص معلقة صغيرة ملح وربع معلقة صغيرة فلفل اسود، وغطيت اللحمة كويس بالتتبيلة وسبتها فيها من ربع لنص ساعة. بعد الوقت ده عملت البريدنج زي ما وريتكم في فيديو الفراخ البانيه بالظبط. فرشت مفرشين ديسبوزبل قدامي. قلتولي ساعتها معلومة كويسة، وهي ان الالوان اللي على المفرش مش صح تيجي على الاكل، وده حقيقي. الاحسن تستخدموا مفارش معلهاش رسومات خالص، بس انا ما لقيتش للاسف. بعد كده في طبق واسع كسرت بيضتين ورشيت عليهم رشة فلفل اسود، وحطيت حوالي معلقتين كبار حليب، وضربت الميكس ده في بعضه كويس. وعلى المفرش على طول حطيت كوباية بقسماط ناعم اللي هو بريد كرامز او خبز مطحون، وحطيت كمان عليه تلت كوباية دقيق ومعلقتين كبار نشا. وعلى بريدنج البفتيك مش بستخدم توابل غير معلقتين صغيرين ملح ومعلقه صغيره فلفل اسود، عشان الحلو في البفتيك هو بساطته. بعد ما قلبت المكونات دي في بعضها طلعت اللحمه من التتبيله ونشفتها كويس من الميه اللي عليها. كده كده هي شربت الطعم جواها خلاص، ولو كانت مبلوله من بره ممكن القشره ما تمسكش عليها في الاخر. حطيتها بعد كده في ميكس البيض وغطيتها بيه كويس من الناحيتين، وهزيتها كويس عشان تنزل البيض الزياده اللي فيها. الحركه دي برضو مهمه جدا. بعد كده حطيتها على ميكس البقسماط وغطيتها بيه من الناحيتين وانا بطبطب عليها بايدي كده. حركه الطبطبه دي بتدخل الدقيق والنشا في الفتحات الصغيره جدا اللي البقسماط مش بيوصلها كويس، وده برضو بيساعد في ان القشره تمسك على البفتيك كويس في الاخر. بس في حركه تانية مهمه برضو، وهي ان بعد ما غطيت الكميه كلها بالبريدنج سبتها في التلاجة نص ساعه، وغطيت شويه البقسماط اللي متبقي ده عشان احتاجه بعد النص ساعه دي. ده لان بعد ما تطلعوا البفتيك تاني من التلاجة هتلاقوه طري شويه كده وفي حتت بدات تظهر من اللحمه، فانا حطيته تاني في البقسماط ده بس من غير بيض، وغطيته كويس بيه بنفس الطريقه اللي عملتها من شويه. وطبعا هزيته كويس برضو عشان ينزل الزياده. وانا عارف الطريقه طويله شويه معلش، بس انا كده عملت كل حاجه تخلي القشره ان شاء الله ما تفكش خالص من على البفتيك. حركه المفرش دي سهلت عليا التنظيف جدا. بس في فيديو الفراخ البانيه كذا حد قال لي انه اهدار اني رميت كل البقسماط اللي اتبقى ده، ومعاكوا حق. لكن المشكله ان البقسماط ده بقى فيه بيض، والبيض المكسور ده صلاحيته اقل بكتير من البقسماط نفسه، فما ينفعش ارجعه العلبه تاني، فللاسف بضطر ان ارميه. بس لو عندكم اقتراحات استغلوا بيها قولوا لي عليها. وزي ما عملت في فيديو الفراخ البانيه برضو هسويه بطريقتين. الاولى هي الطريقه العاديه خالص في زيت على نار متوسطه، شرايح رفيعه زي اللي انا استخدمتها دي مش بتاخد اكتر من دقيقه واحده على كل وش عشان تستوي. صفيتها كويس من الزيت لما طلعتها، وبالراحه كده بمناديل مطبخ نشفت الزيت الزياده عشان البفتيك بيشرب زيت كتير جدا. والطريقه التانية هي ان حطيت الشرايح دي على شبكه فوق صينيه ودهنتها بالزيت عشان ادخلها الفرن. لو مش عندكم شبكه زي دي عادي هتضطروا بس في نص مده التسويه تقلبوها على الوش التاني. حطيتها بعد كده في فرن كنت مسخنه على درجه حراره 220، وممكن تحطوه برضو في اير فراير. في الفرن طبعا خد وقت اطول عشان يستوي، حوالي من 10 دقايق لربع ساعه. وشكله بعد ما استوى بصراحه ما كانش حلو زي المقلي في الزيت، بس سواء ده او المقلي في الزيت الاتنين الحمد لله القشره كانت ماسكه عليهم كويس ومش بتفك خالص. يعني احنا قد هرمنا من اجل هذه اللحظه. بس الاهم من الشكل هو الطعم. طعم المقلي في الفرن كان حلو جدا، بس ما كانش مقرمش، واللحمه بصراحه كانت بتشد شويه، ودي حاجه مش لطيفه خالص في البفتيك، وده غالبا حصل عشان اللحمه خدت وقت كتير في السوا. المقلي في الزيت بقى كان مقرمش اكتر وطعمه احلى شويه، واللحمه كانت بتدوب في البق. ده عشان من الاول طبعا اللحمه كان نوعها كويس، وكمان عشان ما سويتهاش زياده عن اللزوم في الزيت. فللاسف المره دي المقلي في الزيت كسب. بس لو عايزين تاكلوا اكله زي دي وتقللوا الكالوريز فيها كتير فاعملوها في الفرن او الاير فراير، لكن انا شخصيا هسيبها اليوم الفري واكلها زي ما بحبها. ولو لسه بتتفرجوا لحد النقطه دي في الفيديو شكرا جدا عشان بتتفرجوا للاخر.